السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي مشاهدي قناة شباب فوق الخمسين. الشتاء دخل علينا والجو برد والكحة زادت قوي بين الكبار وبين الصغيرين، مش عاتقة حد. فأنا الفيديو ده عامله مخصوص بنقدم فيه مجموعة وصفات بسيطة جدا بتعالج الكحة إن شاء الله في خلال 3 أيام بس، ويمكن أقل على حسب مناعة جسمك، قوة جهاز المناعة عندك. في 3 أيام إن شاء الله أو أقل الكحة بتروح خالص تماما. بس مش الكحة وبس، احنا كمان الوصفات دي بتعالج القصبات الهوائية، بتفتح الشعب الهوائية، لو في بلغم بتطرده، ولو عندك اي مشكلة في التنفس بتتخلص منها تماما، لو مدخن بتنظف لك الرئة، ولو انت مش مدخن برضو بتنظف لك الرئة من اثار الغبار والعوادم اللي احنا بنستنشقها يوميا في خلال يومنا العادي. فيديو هيبقى مفيد جدا للكبار وللصغار، للذكر وللأنثى. إن شاء الله بإذن الله هنضيع كل مشاكل الجهاز التنفسي، الكحة على رأسها، وأي مشاكل تانية عند حضرتك بيبقى فيها المخاط اللي بيبقى في جيوب الأنفية. يلا بينا نبدأ الفيديو. مرحب بيكم اعزائي مشاهدي قناه شباب فوق الخمسين مره تانية. زي ما احنا قلنا في المقدمه هنعالج النهارده ان شاء الله باذن الله، ربنا هو الشافي والمعافي، وربنا يشفيكم ويعافيكم جميعا الكحه. اول وصفه هي وصفه عسل النحل مع حبه البركه. بنجيب معلقتين صغيرين، معلقه الشاي الصغيره، 2 معلقه عسل نحل، زائد 2 معلقه من حبه البركه، زيت حبة البركة. وبنخلط الاتنين مع بعض كويس جدا، وبناخد من الخليط دوت معلقتين صغيرين، معلقتين شاي، مرة صباحا ومرة مساء. الوصفة دي بأمر الله. العسل طبعا معروف فوائده ان هو مقوي عام ومضاد أكسدة عام للجسم، المنظف للرئة، العسل النحل الطبيعي، طارد للبلغم، موسع للشعب الهوائية. وحبة البركة مضاد قوي جدا ومقوي لجهاز المناعة، وبيرفع من كفاءة جهاز المناعة. دي أول وصفة، وإن شاء الله دي صالحة لكل الأعمار والأطفال كمان، وصالحة للرجال وللنساء والحوامل والمرضعات وكل حاجة، ما فيهاش أي موانع من الاستخدام. تاني وصفة بنستخدم الزنجبيل، بس هنستخدم الزنجبيل الثمرات، مش هنستخدم البودر، هنستخدم الزنجبيل الثمرة نفسها. باخد شريحة واحدة رفيعة، وبمضغها مرة صباحا ومرة مساء. شريحة زنجبيل صغيرة كده، بعد ما بغسل الزنجبيل او ممكن اقشره، باخد شريحة صغيرة واحطها في بقي، واخليها في بقي لحد ما تدوب براحتها، او امضغها مرة صباحا ومرة مساء. دي وصفة الزنجبيل. تالت وصفة ممكن نستخدمها الكركم. الكركم هنجيب معلقة كركم صغيرة، وبندوبها في معلقة عسل نحل أو معلقتين، مفيش مشكلة، يعني معلقة صغيرة أو معلقتين عسل نحل مع معلقة كركم مع ربع أو أقل من الربع فلفل أسود. بدوب ده كله وباخده برضو. دي ممكن اخدها 3 مرات، مرة الصبح ومرة الظهر ومرة بالليل. الوصفات اللي انا بقولها دي اقصى حاجه ليها، انت ممكن تستمر عليها ما فيهاش مشكله طول فتره الشتاء، بتقوي جهاز المناعه اول حاجه. ولكن احنا موضوع الفيديو هو الكحه وتنظيف القصبات الهوائيه. الوصفات دي يعني اول يوم هتلاقي فيه تحسن، تاني يوم هتلاقي فيه تحسن، تالت يوم هتكون الكحه راحت بامر الله تعالى نهائي، مفيش اي كحه. يعني من اول يوم هتلاقي فيه تحسن. احنا كده قلنا 3 وصفات. الوصفه الرابعه هنستخدم في الوصفة دي التوم. التوم غني جدا بمادة الإليسين، ومادة الإليسين مضاد أكسدة ومضاد التهابات ومقوي جهاز المناعة. وأنا عايز أقوي جهاز المناعة في الشتاء، خصوصا في فصل الشتاء لانتشار الفيروسات فيه والميكروبات. بجيب 4 فصوص توم، 4 فصوص بس يكون فصوص كبار، وبحطهم في لتر مية واغليهم. يعني 4 فصوص توم محطوطين في لتر ميه، واغليها على النار، اسيبها 10 دقائق تغلي على النار، واسيبها لحد ما تبرد. المحلول ده بقى، الميه دي اللي انا غليت فيها التوم، باخد منها السائل بقى دوت، المحلول اللي طلع نتيجة الغلي، انا ممكن احليه بمعلقة عسل نحل كبيرة او معلقتين، وممكن اشربه از إت إز زي ما هو كده من غير اي تحلية. فده على حسب ما يتراءى لحضرتك، يا تحط عليه عسل نحل يا تشربه سادة. هاخد منه ربع كوباية مثلا، فنجان صغير، مرة صبح ومرة بالليل، من محلول غلي التوم. في لو انا عندي مخاط في الجيوب الأنفية أو الكلام ده، على فكرة المخاط ممكن يكون سبب رئيسي من أسباب زيادة الكحة.
او وجود الكحة اساسا. وانا علشان اضيع المخاطرة ممكن اتغرغر بماء وملح. يعني هجيب معلقتين او معلقة ملح كبيرة بدوبها في كوباية مية، والحركة دي اعملها بالليل، ممكن اعملها الصبح وبالليل بس يفضل بالليل قبل النوم. معلقة ملح كبيرة بدوبها في كوباية مية واتغرغر وبعدين ابصق المية تانية، اتغرغر بيها ما ابلعش المية، اتغرغر بيها لحد ما انضف الحنجرة كده من جوه وتوصل لحد اخر الفم، وابصقها تاني. اعمل الحركة دي قبل النوم، الغرغرة بماء مالح، ملح الطعام عادي، مش لازم الملح الخشن او ملح البحر، ملح الطعام العادي يكفي. طيب بالنسبة للأطفال في وصفة دلوقتي وفي تركيبة معينة أنا هقولها هنعملها للأطفال، وخصوصا الصغيرين في السن اللي ما بيرضوش مثلا يشربوا مية التوم أو يشربوا الزنجبيل أو يشربوا الكركم أو الكلام دوت، بيبقى طعمه مش حلو بالنسبة لهم. ففي تركيبة كده احنا بنعملها للأطفال بيبقى طعمها حلو مقبولة بالنسبة للأطفال وبتمنع الكحة بأمر الله في أقل من 3 أيام. الوصفة دي أي أطفال أقل من 16 سنة ممكن يستخدموها. بجيب 2 ملعقة من الزنجبيل البودر وعليهم معلقة عسل نحل، وبجيب نص بصلاية زي ما هي كده، باخد نص بصلاية مع 2 معلقة زنجبيل صغيرين مع ملعقة عسل نحل كبيرة. وبجيب فصين توم، يعني احنا قلنا نص بصلايه وفصين توم، انا هكتب لكم المقادير دلوقتي هتظهر على الشاشه. نص بصلايه مع فصين توم. واجيب برتقاله كبيره او برتقالتين مفيش مشكله، يعني برتقاله او برتقالتين، و2 ملعقه من الكركم. يعني احنا لمينا كل الوصفات اللي فاتت وحطيناهم في وصفه واحده للاطفال. برتقالتين مع 3 أو معلقتين كفايه، معلقتين كركم، وربع معلقه فلفل اسود، و2 شريحة اناناس. لو مش متوفرة شريحة الاناناس نحط نص تفاحة او اي فاكهة موجودة هنحط منها نص، مع ملعقة زيت زيتون كبيرة. كل المكونات اللي انا قلتها دي كلها محطوطة فين؟ محطوطة في الدورق بتاع الخلاط او الشفشق بتاع الخلاط. هقولهم تاني: 2 ملعقة زنجبيل كبيرة، و2 ملعقة كركم صغيرة، وربع ملعقة فلفل اسود، وملعقة عسل نحل كبيرة، ونص بصلاية، مع حبتين توم، فصين توم كبار، برتقانة او برتقالتين 2 برتقال، نص تفاحة او شريحتين اناناس. احنا قلنا 2 معلقة زيت زيتون كبار. كل ده في الخلاط وبحط معاه املى الخلاط ميه لحد المكونات دي ما تتغطى بالميه تماما، ويبقى ازيد منها شويه، يعني قول لتر ميه مثلا هتغطي المكونات دي وتبقى كويسه جدا. وابدا اضرب الحاجات دي كلها في الخلاط، اخلطها كويس جدا جدا جدا، وادي الطفل ملعقه 3 مرات في اليوم. ممكن ملعقه صغيره ملعقه كبيره مش مليانه قوي مفيش مشكله، 3 مرات في اليوم، مره الصبح ومره الظهر ومره بالليل. لو انا هديها له بالخلطه بدون ما اصفيها يعني يبقى افضل. لو مش هيقدر ياخدها اصفيها واديها له مفيش مشكله، ولكن يفضل بدون تصفيه، ياخدها بالشوائب بتاعتها وناتج التصفيه مفيد جدا للشعب الهوائيه وللامعاء كمان وللمعده في نفس الوقت، وخصوصا للاطفال. دي وصفه تبقى خاصه للاطفال. في عندنا بقى نرجع تاني لموضوع البلغم والمخاط، اللي ده سبب رئيسي من اسباب زيادة الكحة. وعلشان اقضي على الموضوع ده هعمل ايه؟ اسمع معايا بقى الوصفة دي: الاوكولابتوس اويل او زيت الكافور. بس زيت الكافور انا هنا هجيبه واستنشقه. يعني ايه استنشقه؟ يعني هغلي شويه ميه كده في اناء صغير كده، نص لتر ميه مثلا او اقل من نص لتر، 350 ملي لتر، هغليهم كويس جدا في وعاء، واحط 4 أو 5 نقاط من زيت الكافور، وبعدين اغطي دماغي او وشي واستنشق البخار اللي طالع من الميه بعد ما احط عليه زيت الكافور وانا متغطي بفوطه مثلا كده. هعمل الموضوع ده مره الصبح ومره بالليل. ده بيقضي على المخاط اللي بيرجع واللي موجود داخل الجيوب الانفيه، وبيدوب زيت الكافور. على فكره بيدوب استنشاق زيت الكافور، بيدوب المخاط وهو طارد اساسا للبلغم. يعني انا لو عندي بلغم في صدري هيطرده بره، ولو في بلغم في مخاط في الاغشيه جيوب الانفيه بيدوبها وبيطردها بره الجسم.
دي اول حاجة للجيوب الانفية. في وصفة تاني بتنظف الرئة وبتحمي القصبات الهوائية، ولو انا عندي بلغم بتطرده، ولو الجيوب الانفية عندي فيها مخاط بتحلل المخاط وبتطرده بره الجسم، وهي ملح البحر. الملح البحر الخالي من اليود. بستخدمها ازاي؟ اسمع مع الطريقة دي عشان تستفاد. والطريقة دي هي الامثل في علاج الجيوب الانفية وعلاج البلغم اللي موجود داخل الرئة. بجيب 2 ملعقة كبيرة من ملح البحر، وبدوبهم في نص لتر وبغليهم على النار لحد ما يدوبوا خالص. بعد ما يتغلي بنزلها من على النار وببدأ استنشق البخار اللي خارج منها، استنشاق فقط لحد البخار ما يخلص. المية بردت ما بقاش فيه بخار، كده انا استنشقت البخار اللي خارج من المية. بعد المية ما تبرد او تبقى دافية شوية بحيث ان انا اقدر استنشقها، باخدها واستنشقها زي ما انا بتوضى كده في الصلاة بنستنشق المية. استنشق المية وبعدين ايه، اخرجها تاني، استنشق واخرجها تاني 3 4 مرات 5 مرات. النص لتر افضل استنشقه واخرجه لحد ما يخلص. دي طريقة استخدام ملح البحر في طرد البلغم من الرئة وتنظيف الرئة، وفي نفس الوقت تحليل او فك اثار المخاط اللي موجود في الجيوب الانفيه، لانه بيدوب المخاط اللي موجود في الجيوب الانفيه. اول حاجه انا بستنشق البخار اللي خارج نتيجه الغلي الميه، وبعد الميه بتبرد بستنشقها وبرجعها تاني، بخرجها من داخل مناخيري، ما ابلعهاش ما ادخلهاش جوه المريء او الكلام ده. دي وصفه محلول ملح البحر، بنسميه محلول ملح البحر. كده احنا وصلنا لنهاية الحلقة، ويا رب تكون عجبتكم. ولو عجبتكم اتمنى ان انتوا تدونا اللايك بتاعنا، ونكبر القناة بيكم. واللي بيشوفني لأول مرة يشترك في القناة، واشوفكم في فيديو جديد، وان شاء الله تكونوا بصحة وسعادة دايمة وعلى طول الدوام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.